Yo، عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في خامس فيديو لينا I guess من Let's Solve Together. Donc باش نكملوا كالعادة مع بعضنا ال série باش نختاروا problème وباش نسولفيوها together وبنفس ال principe نتاع every video. اما قبل ما نمشيو لل introduction نتاع ال problème اللي باش نخدموها اليوم، باش نعملوا ال filling نتاع ال data نتاع ال problème اللي تعديت في الفيديو اللي قبلها، اللي هي كانت Beautiful Matrix. باهي، كيما لاحظتوا بدلت ال principe شويه، وليت ما عادش نفلي ال data نتاع ال problème اللي نخدمها في وسط الفيديو في نفس الفيديو، خاطر اي كانت ما نجمش نطلع time more accurate بال juste معناها نحسب بال stopwatch. Donc هذاك علاش نعملها في المونتاج، نحسب بالضبط قداش قعدت thinking time و reading time و coding time، واذا كان استحقيت معناها اذا كان خلطت لل debug time. Donc نحسبها في المونتاج ومن بعد نخدمها في الفيديو اللي بعدها تجي خير. باهي، sinon فما حاجة نتصور راكم لاحظتوها اللي هي بدلتها par rapport لل videos اللي كنت نخدمهم الاول بكل، واللي هي مربوطة بال the fact انه coding time كنت نعمله plus ou moins interactive، معناها قاعد نحكي ونفسر فاش قاعد نعمل en même temps. اما since I'm doing section اللي هي نتاع analyzing the solution، I guess it's useless اني باش نفسر ال solution اللي قاعد نخدم فيها واني قاعد نخمم ونكتب en même temps، وقت اللي اني منا ولا منا من بعد باش نعاود ناخذ ال problème وباش نعاود نفسرها، باش نفسر معناها ال solution تاعي شنو عملت بالضبط. So that's why وليت I'm speeding up ال part هذيك نتاع ال coding time، ومعناها déjà that's better for me، يعني نجم ناخو time more accurate، خاطر اذا كان باش multitaski في الحكايه هذيك، معناها يعني نفسر و même temps قاعد نكودي في solution، باش I'm going to be a bit more slower than واني just نخمم ونكتب من غير ماني قاعد نحكي. That's it معناها for the introduction. مانيش باش نزيدو معناها نحكيو برشا، باش نمشيو directement لل next section where we fill the data and introduce the next problem. So بالنسبة لل problem اللي خدمناها آخر مرة اللي هي كانت اسمها Beautiful Matrix، donc كان reading time to 2 minutes 12 seconds. Donc باش نحلو كالعادة calculator ونخدمو نفس ال principe ونحاولو نحسبو the most accurate value. باهي، هذاك نكوبيو، نعملو 12 times that number تطلع 20. باهي، donc نحطو 2 20. باهي، 2.2. من بعد شعنا؟ من بعد عنا thinking time كان دقيقة و49 سكوندة، donc نعملو 49 times that number تطلع 81.6، donc rounded to 82. باهي، donc 1.82. Next part، ال coding time كان 3 دقائق و4 سكوندات، donc نعملو 4 في that number تطلع 7، 6.6، donc 7، donc نعملو 3.7. وال debug time كان 0. باهي، 72، نجمو لهنا مثلا 72، عملنا 100 على 60، نوليو نضربوها في 60 على 100، donc 72 في 0.6، donc بالضبط بالضبط معناها عاملين 7 دقائق الكل في الكل و43 سكوندة. باهي، sinon it was accepted. Submit count 1. ال problem level I guess 2، ما كانتش صعيبة برشا. Yes، by yourself. و بالنسبة لل category I guess it was implementation and math since I solved it with math. هذا بالنسبة لل filling ال data نتاع ال problem اللي فات اللي هي Beautiful Matrix. Sinon our today's problem هي Gravity Flip. Donc juste باش نحلو ال problème كالعادة، we'll cover it with this. Sinon نتعداو لل section اللي بعدها اللي هي وين نبداو نقراو ال problème بعضنا ونسولفيوه. So رجعنا لكم باش نكملوا، باش نبداو مع بعضنا ال problème plutôt، و let's get to reading the problem together and we start now. So ال problem اسمها Gravity Flip. باهي، little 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 little. Chris is bored during his physics lessons. باهي، too easy. So he has built a toy box to keep himself occupied. The box is special since it has the ability to change gravity. There are n columns of toy cubes in the box arranged in a line. The ith column contains AI cubes. At first, the gravity in the box is pulling the cubes downwards. When Chris switches gravity, it begins to pull all cubes to the right side of the box. The figure shows the initial and final configuration of the cubes in the box. باهي. The cubes that have changed their position are highlighted with orange. باهي. Given the initial configuration of the toy cubes in the box, find the amount of cubes in each of the columns after the gravity switch. باهي. The first line of input contain an integer n between 1 and 100. باهي. The number of columns in the box. The next line contains n space separated integer numbers. The ith number AI denotes the number of cubes in the ith column. باهي. Output an integer number separated by space where the ith number is the amount of cubes in the ith column after the gravity switch. باهي باهي. Donc we finished reading time. Donc غنحلو ونفهمو ال problème. It's part of the thinking time. Donc let's start thinking time. باهي. Donc لنا قلنا كريس قلق من ال physics lessons، من les cours نتاع ال physique، خاطرهم ساهلين برشا. Donc صنع toy box باش يخلي روحو معناها لاهي شوي، باش يبدل شوي جو. ال box هذا special، عنده ال ability باش يبدل ال gravité. باهي. Donc عندك n columns، columns معناها سطور، مش سطور هكا هكا rows، سطور ولا ما نعرفش شنو تسمى. عندك n columns، colonnes، les colonnes هذوما فيهم des cubes. باهي. و كل عندك، استنى، voilà، عندك ال toy box نتاعك فيه n colonnes، وباش يعطيك هو A de i قديش فما من box، من cube في وسط ال box هذاك، في وسط ال row، مش row، السطر هذاك، سطر بالعرض. باهي. Donc ال gravité من الاول راهي تجبد لوطا، من بعد كي باش يسويتشي ال gravité، donc باش يوليو مقابلين اليمين. It's like ما يكونش عليك خذيت ال box مقبل لهني ومن بعد دورته لليمين. باهي. The figure show the initial and final configuration of the cubes in the box. The cube that have changed their position are highlighted with orange. Donc الصنادق ولا المربعات اللي بدلوا، bon، cube، ال cube اللي يبدل البلاصة نتاعو ولاو highlight بال orangé، معناها لهنا كانوا هذو مع اليسار مشاو لليمين. باهي. Donc هو المطلوب شنو؟ مطلوب باش يعطينا ال configuration الاولانية بكل، ونحنا باش نعطيوه ال configuration finale نتاع ال boxes، معناها نتاع ال box نتاعنا شنو باش يكون. باهي. Donc باش ناخذ les exemples هذوما، مثلا هذا موجود لهنا. Donc قال box فيه اربع كولونات، و colonne الاولى فيها ثلاثة، من بعد اثنين، من بعد واحد، من بعد اثنين. ال configuration finale كانت واحد، اثنين، اثنين، ثلاثة، معناها هذه قعدت واحد بركة، اثنين، اثنين، ثلاثة. باهي. كيف كيف هذا كانوا فيه اثنين، ثلاثة. و8، ومن بعد يوليو 2 3 8، خاطر مبدل حتى شيء. 2 3 8، فما حتى شيء مشات هكا. باهي، واضح. donc I guess واضحة الفكرة نتاع ال problème. donc هذا thinking time وفي. sinon توا باش نخليكم مع pause صغيرة بالنسبة لشكون يحب يجرب يسولفي ال problème بعد ما فهمها وحده. sinon we see you in after some seconds باش نبداو نسولفيو together ال problème، باش نكوديوها. bon، كالعادة باش تكون speed rap. باهي، donc رجعنا مع بعضنا باش نسولفيو ال problème. بالنسبة ليا جديد déjà ال coding time. donc كيما نشوفو من بعضنا ال submit نتاعي كانت accepted، donc باش نتعداو to analyzing the solution. باهي، donc باش نبداو مع بعضنا ناناليزيو ال solution اللي خدمناها. اما juste نفسر لكم حاجة صغيرة صارت باش ما تقولوش what's going on، شبيه عمل هكا وكل. ال connexion نتاعي تاعبة شوية juste ال période هذيا خاطر I'm uploading some videos. donc كيف بعثت ال submit ما جاتنيش معناها response في نفس ال page، voilà. donc juste ريفريشيت ال problème باش نلقى انه ال submit نتاعي تبعث. donc نجمو حتى نثبتو نفيريفيو باش تاكدوا انه نفس ال submit اللي هي مكتوبة لهنا هي اللي بيتها اللي بعثها، voilà. donc حتى bon بال date ما تنجموش تعرفوا، اما عندي submit واحدة واللي هي هذه، ما نجمش نجم نفسخ les submit. باهي، sinon let's explain the solution. باهي، donc اني حكمت على ال problème بطريقة simple على الاخر، puisque هما كولونات. donc مهما كان اي حاجة على اليسار، اكبر nombre باش يمشي par défaut وحده على اليمين. donc شو عملت؟ عملت حاجة simple على الاخر، قريت n اللي هي قداش من colonne باش يعطيهم لي، ديكلاريت n وقريتها plutôt، ومن بعد كي ديكلاريت تابلو باش يكونتيني قداش فما من cube من each column. من بعد voilà قريتهم لهنا، عبيت التابلو. من بعد juste عملت sort، simple sort، sort order ascending، donc من الصغير للكبير. juste عملت sorting لل tableau هذايا. بعد ما عملت sorting لل tableau juste خرجته، عملت له ال output نتاعو. باهي، بالنسبة اللي ما يعرفوش هذه شنو هذه، راهي équivalent for each. فما برشا عباد تقول لك هذه شنو for و auto ودرا شنو. ال auto راهي باش تاخذ ال smallest element اللي هو مقابلتها واللي هي i. ال i لهنا باش تكون un élément de A، ال A un tableau d'entiers، donc un élément de A هو un entier، simple على الاخر. ال auto راهي ما تنجم تستعملها يكونش كي باش تعمل déclaration par exemple، déclaration et initialisation. يعني par exemple نجم نعمل هنا auto x égale c، donc لنا ال x باش تاخذ caractère. par contre نجم نعمل زاد هنا auto x مثلا string، donc باش تاخذ string. نجم نعمل x false، donc باش تاخذ booléen. نجم نعمل ما نعرفش يعني x 1 2 3 باش تاخذ integer. donc ال auto ديما باش تاخذ the smallest element in an array ولا vector، والا في ال cas نتاع initialisation راهي باش تاخذ نفس ال type نتاع اللي بعد ال equal. كانوا integer راهو integer، كانوا boolean باش تاخذ boolean، كانوا معناها مهما كان ال type اللي ما غاديك هي باش تاخذه. باهي، donc هذيك هي الفكرة نتاعنا، وانا عملنا submit وكانت correct، it was a successful submit من المرة الأولى bien sûr. sinon let's go to the outro. so لنا نكونوا من بعدنا وصلنا لاخر الفيديو. donc هذيك كانت ال solution نتاعي لل problème gravity flip. اذا كان اي واحد عنده فكرة اخرى يحب يبروبوزيها ولا ما عجبتوش my idea، ولا اذا كان ال idea نتاعي ما كانتش clear enough، you can comment below، tell me what's معناها شنو هي ال idea نتاعك ولا شنو هي الحاجة مش واضحه، ونزيد نفسر لك اكثر في ال comments. sinon ال filling نتاع ال data كالعادة باش يصير in the next video، خاطر كيما قلنا معناها راهو juste ناخذ فيهم من المونتاج نتاع وين نخدم ال montage. donc ناخذ time قداش قعدت reading time، coding time و thinking time، اذا كان خلطنا لل debug time. sinon finally باش نقول لكم حاجه، معايا كالعادة نوصيكم على الاخر على ال feedback. اذا كان اي حاجة تراو فيها potentiel انها تتحسن، ولا حاجة ما عجبتكمش وتراو فيها improvisation، قولوا لي، because I'm willing على الاخر، معناها قاعد نحاول as much as I can اني نحسن ال content. I know I'm not satisfied راني حاليا بال content اللي نخدم فيه، but نحب ال feedback نتاعكم باش نعرف شنو هما les points اللي نخدم عليهم ونحسنهم. That's it for this video. donc نشوفكم في الفيديو الجاي and peace.